أعزائي المشاهدين، نجم نادي الأهلي رامي ربيعة. طبعا كنا بنقول نجم سبورتنج لشبونة، لكن بنقول لك ألف مبروك عودتك لبيتك النادي الأهلي مرة أخرى. ورامي ربيعة أعتقد إضافة قوية جدا جدا جدا، كانش المفروض تمشي أصلا. بسم الله يعني. بص، هو في البداية يعني أحب أقول لك إن إحنا في المنتخب دلوقتي. طبعا المسميات دي سبورتنج أو النادي الأهلي، طبعا دي حاجة ترجع لك أنت بس احنا دلوقتي مركزين في ماتش الاتشاد، يعني دي اهم حاجه. نتكلم عن النادي طبعا لما ارجع للنادي، دي حاجه تانية، بس احنا دلوقتي في ماتش مهم. احنا ما بكلمش عن النادي، انا بقول لك مبروك عودتك للنادي الاهلي. ده طبيعي. ده طبيعي، بس يعني الواحد برضو كان محتاج. تتكلم عن النادي الاهلي تقول ايه؟ انت كنت في سبورتنج لشبونه ورجعت النادي الاهلي، خلاص خلصت. طبعا ما فيهاش كلام. ده انا راجع لبيتي، يعني ما فيهاش كلام. الواحد مبسوط، والناس بصراحه مقدراني، والناس مريحاني بصراحه، واداره كويسه، وان شاء الله نعمل حاجه السنه الجايه باذن الله، حاجه كويسه تعوض الجمهور النادي الاهلي ان شاء الله. انا مش عايز اتكلم في موضوع الاهلي، بس عايز اقول ان في كتب ان انت رامي ربيعه بيزايد على النادي الاهلي، وانا عارف ان دي مش شخصيه رامي ربيعه. لا، كل حاجه كانت جاهزه من قبل اجي من المنتخب هنا. انا كنت هاجي يوم 24 مع المعسكر عادي، هيبتدي او 28 على ما اعتقد، بس سبورتنج اخروني، قالوا لي لازم تنزل يوم 31، فانا كنت هنزل 24، كنت همضي. فالموضوع مشكلته مش في انا، او مشكله في سبورتنج ان هم نزلوني متاخر. ايا كان الوقت اللي انا كنت هنزل فيه كنت همضي. قال لك بيساووا معايا 5 مليون. لا مفيش كل ده اتكتب، عشان كده بقول لك، لان انا عارف ان انت مش كده. انت عارف الاعلام في مصر بيحب يضخم الامور في اي حاجه جديده بتحصل، مش انا بس، في اي حد. فما كنتش مهتم، انا كنت مهتم بس ان انا عندي ماتش مع المنتخب لازم اركز فيه، مش مهتم بقى. اهم حاجه النادي الاهلي ده قفلته، ان انا هنزل امضي خلاص، ده مقفول. انما بقى بفكر في ان عندي ماتش المنتخب، فده اللي كان مطلوب مني يعني. واكيد مستر كوبر عنده ثقه كبيره جدا في رامي ربيعه، ومن الاوراق اللي بيعتمد عليها بصفه اساسيه. وايضا كان الكابتن شوقي غريب كده لولا الاصابه، يعني اعتقد ان رامي ربيعه عندك كتير تقدمه لمنتخب مصر، خاصه في المباريات القادمه. طبعا مش انا بس، والله مستر كوبر يعني عنده ثقه في اللعيبه كلها، واحنا نفسنا نعمل حاجه للجيل بتاعنا. احنا ان شاء الله نبقى مركزين الماتش الجاي، وان شاء الله نبقى نحاول نكون قد الثقه بتاعت مستر كوبر لينا. ماتش طبعا مهم، ما نحاولش نفكر فيه ان هو لا، ده زي ما انت قلت ان هم احنا كنا بنتكلم قبل الهوا ان خسروا من نيجيريا 2-0، كانت فرقه كويسه، ونيجيريا زي ما انت عارف فرقه قويه. فلا، احنا حاطين كل ده في دماغنا، وان شاء الله نقابله بند قوي ان شاء الله، ونحاول نعمل نتيجه كويسه. مش نحاول، احنا اكيد نعمل نتيجه كويسه. وكل مباراه بمباراه. اهم حاجه ما فكرتوش في مباراه نيجيريا؟ لا ما بفكرش، احنا ناسيين نيجيريا خالص، لان انت مش عايزين نعمل زي السنوات اللي فاتت نضيع مننا نقط في بدايه مشوارنا. فدي لو كسبنا ادينا اول ماتشين 6 نقط، فهتبقى دي تساعدنا بعد كده ان شاء الله. انما مش عايزين نعمل قبل كده نخسر نقطه 2، يعني دي هتساعدنا بعد كده ان شاء الله. قول لي رامي، يعني بتحب تلعب في مركز، يعني رامي جوكر، يعني دايما كان الاهلي كان بيلعبك في نص الملعب، والمنتخبات دايما بيلعبوك مساك، انت بتلاقي نفسك فين يا رامي؟ يعني هو بالنسبه ليا الاسهل كاسهل المساك، لان انا ما بعملش حاجه غير ان ببقى مثلا. بس انت بتجيد بحب مثلا العب ديفندر، بحب العب باك رايت، كنت في الناشئين بلعب باك رايت من صغري، فمتعود على الباك رايت. مثلا الديفندر في نص الملعب لعبتها كتير جدا، وجبت منها جوان مع كابتن حسام بدر لما كان في الاهلي، لما لعبت كتير جدا. وفي بدايتي مع النادي الاهلي مع كابتن زيزو طبعا لعبني نص ملعب في البدايه. فلا، بس الاريح بالنسبه لي، او مش الاريح، الاسهل في كمهام لعيب كوره المساك، لان انت ما بتعملش مجهود، ما بتحاولش تبذل مجهود زي نص الملعب. النص الملعب محتاج يجري كتير، محتاج يغطي كتير، محتاج يدافع ويهاجم. تلاقي نفسك برضه في المركز مصمم. ايوه، انا بتكلم مش في المركز ده، انا بحس ان انت يعني مالي مركزك وعالي قوي في الحته دي. ما انا بقول لك وجهه نظري، وانا لعبتها في اليابان، وانت كنت معانا في اليابان، بس انا بقول لك على الاسهل مش الاحسن. الاحسن طبعا ديفندر، لان انا بهاجم او ادافع، فبالنسبه لي الموضوع تظهر قدرات ثانيه، بس انما في الاسهل كلعب وابقى مرتاح ان المساك، انما ما بعملش اي مجهود، بتبقى سهله بالنسبه لي يعني. رامي، اضافه سواء في نص الملعب سواء مساك، اعتقد ان انت اضافه لمنتخب مصر، اضافه للنادي الاهلي، ومستنيين منك كتير جدا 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 يا رامي. ان شاء الله والله مهيب، الواحد
بيحاول يقدر يعمل اللي هو قادر عليه طبعا مع المنتخب او لما ارجع النادي الاهلي ان شاء الله. طبعا اللعب او مش اللعب ده في المنتخب او في النادي الاهلي مفيش حاجه مضمونه، زي ما جربت بقى طبعا في سبورتنج كان الراجل مش حاببني والتاني جاي حابب السن الكبير، فما حبيتش ان انا اكرر يعني. حزين ان انت رجعت. طبعا يعني طبعا انا برضو لسه الاهلي عشان الناس ما تفهمهاش. لا الاحتراف نفسه مش النادي الاهلي. لا النادي الاهلي ده طبعا دي حاجه تانية، دي حاجه خاصه. اول ما اتكلموا معايا ما فكرتش يعني، ما فكرتش في العروض اللي جات لي يعني. لو حاجه تانية مثلا في اي حته، لا النادي الاهلي لان هم الناس قدروني والناس احترموني والناس جالك حاجه غير سبورت؟ جالي حاجات بس. البرتغال؟ في البرتغال ده اكيد، بس انا ما كنتش حابب اكمل في البرتغال، كنت حابب اروح دوري تاني. بس الاهلي بعت اول حد بعت، فما كانش ينفع ارفض او ما كانش، لان النادي الاهلي الناس مقدريني والناس محتاجيني، فما ينفعش ان انا ارفض او ان انا اقول لهم لا. فانا كنت مستغرب الناس بيقولوا بتزود فلوس، ازود ايه؟ ده في حاجات جات لي وانا رفضتها عشان النادي الاهلي، فما ينفعش يقولوا كده. بس فطبعا حزين ان انا رجعت، وطبعا لسه قدامي امل ان شاء الله بعد الاولمبياد ان شاء الله. يعني عندك فرصه ان شاء الله. حتى انا اتكلمت مع الناس في النادي، مش اتكلمت، احنا بنتكلم بصفه عامه واحنا قاعدين كده يعني. لو جالي فرصه ان شاء الله النادي الاهلي متفهم الموضوع، عشان كده بقول لك دي اداره كويسه بصراحه، زي ما سابوا تريزيجيه. رسمي بند رسمي ولا بند رسمي؟ احنا بنتكلم النادي الاهلي مش محتاج بنود، النادي الاهلي لا كلمتهم ب 100 بند بصراحه، وناس محترمه وناس كويسه زي ما سابوا تريزيجيه، زي ما سابوا. لا يعني الناس دلوقتي متفهمه الموقف ومتفهمه مصر ومتفهمه، لا الناس محترمه بصراحه. عشان كده قلت لك اول الكلام الناس محترمه ومتفهمه كل حاجه بصراحه. وانت محترم وجميل، وان شاء الله كل التوفيق ليك يا رامي، وانت لعيب كبير، وان شاء الله يعني تدينا بقى ايه حاجات كده ان شاء الله جديده مع منتخب مصر ومع النادي الاهلي ان شاء الله. يا رب يا مهيب، يا رب، ربنا يخليك. شكرا. ربنا يخليك.